Me voilà de retour avec une nouvelle vidéo كيما وعدتكم ديما الجديد. دونك اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد العراضه مغربيه de A à Z و par la même occasion بغيت نبارطاجي معكم دي زيدي واحد الافكار فاش تنظموا الوقت ديالكم وكيفاش تزينوا الطابله ديالكم بحويجات اللي هما كيما وعدتكم في لاشين، حويجات اللي هما بسيطين ورخيصين و على بورتي ديال tout le monde. دونك جيسبر لا فيديو ان شاء الله تعجبكم وخليكم معايا حتى الاخر. ولا كانت هذه اول مره تشوفوا لاشين ديالي ما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد وديروا جيم لا فيديو الا عجبتكم. دونك خليكم معايا حتى الاخر. اول كونساي نعطيكم تكون عندكم واحد العرضه ما عمركم ما تخليو كلشي حتى لو جور ميم. دونك ديما بداو الخدمه ديالكم لافاي كيما شفتيو هنا. دونك انا ديجا غسلت الدجاج ديالي ودرت ليه الاقامه. هنا لي ليغوم ديالي اللي غادي بخرتهم. دونك كلهم بحال البروكولي، هنا خيزو، لي كاروت، درت الباربا حتى هي سلقتها، درت البطاطا، درت با مال دو ليغوم. دونك هنا ما وريتكمش كلشي. ميم لا غلاس حتى هو جو لي بريباري لا في. دونك ما خليتوش حتى دو جور ميم باش تنقص عليا الخدمه ما يتجمعش عليا كلشي. دونك كيما عارفين الواحد تكون يديه بوحدو دونك تكون صعيبه. دونك فوالا درت لا غلاس حتى هو حطيته الفريغو. ما تضحكوش على داك دانون هذاك غير باش حيت ما عنديش لو مول اللي هو فيه ان ترو ميليو. دونك كيما تنوعدكم نقول لكم ديما دونك انا جو مو ديبروي افيك اللي عندي في الدار. مي بور لو دريساج ديال لا طابل دونك كيما تشوفوا هنا في لا فيديو جي كومونسي لو دريساج في لا في. دونك هذا ماشي لو جور ميم ديال العراضه. دونك غسلت لي زاسيت ديالي حطيتهم كلهم، استفت لا طابل ديالي باغ لا سويت نجبد الكيسان تو سكي مو فو. كيما قلت لكم ملي كل واحد يديه بوحدو ما يخليش كلشي حتى لو جور ميم. راك عارفين سي با ايفيدون باش خاصك تسخن ولا كان عندك دي ليغوم خاصك تصوتيهم. مثلا عند الدجاج ولا عندك اللحم حتى هو خاصك تسخنو. ان ديسير يفو لو دريسي ديجا لو دريساج ديال لو بلا راه جو دي با راه سا برون بوكو طون. هادي انا بور موا تقريبا وجدت كلشي لا في لي ليغوم و تو سكي مو فو لا غلاس اي تو. ولكن لو دريساج فريمون خدالي الوقت بزاف. دونك الواحد يكون عوال يدير حاجه ولكن فيو الوقت ما تيقدوش. دونك سي وليتي زرب وتفعل في نابورت كوا. دونك ديما لا في عندكم دي ليغوم صوبوهم في الليله ديالها. عندكم لي بلا اللي غادي تخدموا فيهم حتى هما جبدوهم. عندكم لي بلاطو اللي غادي حتى هما تحطوهم حتى هما حطوهم. الا كان شي كيسان شي البراد اي تو سا دونك كلشي حتى هو يتحط ونغطيهم هكا بواحد المنيدل اللي هكاك خفيف باش لا خفنا عليهم يتغبروا. هنا بور لا طابل باغ لا سويت راه اون فوا غادي نحط لي فيغ ونحط المعالق تيسكو مفو غادي نغطيها بواحد المنديل جوسكو لي فيغ تيكونوا هكاك عاليين. دونك المنديل راه تيشد سون بروبليم. دونك كوم سا لو جور ميم شنو تيبقى لينا الا كان عندنا دي غاتو اون فالي دريسي في داك لي بلاطو اللي هما ديجا محطوطين. ماشي بحال لو جور ميم عاد نقلب واش ناقصني بلاطو ولا ناقصني كاس ولا ناقصني هذا باسكو انا سوي لو جون انا ديما تكون ناقصاني شي حاجه. دونك سيت فواسي قلت غادي نوجد كلشي في الليل. قديت لا طابل لا ناب افيك لي شيز افيك لي هذا المنيدلات اللي غادي يكونوا تو. دونك فوالا هنا عاوتاني جبت لي الكيسان. دونك تاهما نحطهم ا لونفير par la suite تاهما كيما نجبد لي فورشات وجبد المعالق و تو سا تاهما غادي نحطوهم ونغطي كلشي. دونك باش يسهل عليك او موان سورتو اللي تنقول لكم اللي تكون يديه بوحدو ما واحد ما تيكون لعوين سافا راه سا باس. مي الواحد ملي تيكون بوحديتو وتعرفوا لا كويزين وحنا تبارك الله الاطباق ديالنا المغربيه راك عارفين كيف شحال تاخذ الوقت. وحنا من النوع اللي تنبغيو نحطوا الحاجات تكون مازال فريش وتكون مازال سخونه. دونك ما غاديش نحطوا مثلا الدجاج اللي هو بارد ولا الحوت ولا اللحم ولا نابورت كو. دونك ديما تنبغيو لي شوز يكونوا فري. دونك هنا عاوتاني جبت الموس الفرشيطه هذا واحد لونسومبل حتى هو عندي. دونك هذا تنخليه سبيسيالمون هكا لا كانت اون سيريموني ولا كنا زعما هكا كتار. دونك حتى هما غادي نجبدهم وغادي نحط كل حاجه بوحديتها.
هنا puisque كنت ندريسي لا تاب دونك قلت pourquoi pas نبارطاجي معكم واحد ليدي كيفاش ندير نطوي البنيدلات ديالنا pour la décoration ديال لا تابل. انا عارفين y a pas mal de façons باش الواحد يحط لي هكا لي سيرفييت اللي ما تيبغوش يحطهم دو فاسون سامبل. بغيت هنا نبارطاجي معكم واحد الطريقه واخا انا ما استعملتهاش باسكو انا هادو اللي شريت انا تنوريكم اللي شريت كانوا ديجا رقيقين وصغار دونك انا هي باش نوريكم ليدي حاولت نخدم بها بهادو نورمال يكون واحد النيدل اللي هو يكون شويه كبير دونك تنتنيوه هكا على الاربعه وعاوتاني تنعاود نتنيوه هكا على جوج فوالا. دونك تناخذوا داك ليكستريميتي تنجيبوها الوسط داكوغ دونك تناخذوا تنتنيوه هكا على جوج باش نعلموا لا مواتي ديال لا سيرفييت ديالنا. دونك فوالا تنجيبوا هذيك ليكستريميتي فير داك لو بوين au centre كما تشوفوا ونعاود نتنيها une fois ونعاود نتنيها pour la deuxième fois تجي centrée في le milieu. voilà donc هذه هي la première étape. par la suite عاوتاني غادي نجيب داك la même extrémité ونعاود نجيبها فين حبست فين تنيت la serviette ديالي ونعاود نتنيها de la même façon. donc خليكم تشوفوا le résultat final ديال هاد لا ميثودولوجي باش تنحطوا لي هكا لي سيرفييت. ولكن كيما قلت لكم انا ما درتهاش باسكو هادو كانوا ديجا صغار وديجا انا واخداهم ديكوراتيف وفيهم دي زيغزاك في لي زيكستريميتي دونك سا نا با نيسيسيتي كاع ندير ديكوراسيون ديجا هما راهما عاطينا جوي ديكور واخا راه ما باينينش فريمون مزيان هنا في لا كاميرا مي فريمون جاو فنين سورتو مع لو سيرفيس il est en blanc et en doré و حتى هما فيهم داك لو دوري هكا ليكلا دونك ils sont déjà صراحه الله تري شيك. دونك خديتهم من اون غراند سورفاس هي اللي خديتهم منها وصدقوا صراحه لا بون كاليتي سوف كو هما خفيفين دونك ما سي بور سا هاد لا ميثود هادي ما تقعدش كون فو غادير ها نتوما ما تتشديش منها باسكو خفيف مي سينون درتو نتوما ان لو سيرفييت ولا درتو تيسو راه غادي تصدق. فوالا هذا هو لو ريزولطا. تنحطو على l'intérieur la fourchette et puis تنحطو à l'intérieur le couteau. دونك راه هادشي راهما عارفين يا با مال دو فاسون بور ديكوري لا تاب. انا هي بيسكو كنت ندريسيها دونك قلت بوكوا با نبارطاجي معكم حتى هي واحد الفكره اللي تستافدوا منها. دونك فوالا هنا غادي نحط لا فورشيت puis غادي نحط حداها لو كوتو. دونك كيما تنبغي في شاك فيديو نعطيكم شي انفورماسيون ولا نعطيكم شي حاجه اللي هي جديده باش تتعلموا منها. دونك نيزيتي با على تيستي. دونك كيما تشوفوا ملي تكون لا سيرفيت شويه كبيره ما تيبانوش داك لي زيكستريميتي ديال لا فورشيت ولو كوتو. فوالا هذا هو لو ريزولطا سيمي فينال ما نقولوش فينال. فوالا مي حطيت لي اسيات فوالا لي كوتو فوالا ولي فورشيت. تقولي علاش حطيتهم هكا باسكو ما بقاش ليا ليسباس كاريمون في لي كوتي داكشي علاش حطيتهم هكا. هنا كون فو روماركي شنو درت جبت حطيت لا كافيتير ديالي نيسبريسو جبت لي كابسول حطيت لو سكر فوالا حطيت لي كويير اوسي جبت ميم لي بوتي تاس دو كافي دونك تما حطيتهم كما لاحظتوا الانفير انا باش نوري لكم دونك باش يبقى كلشي هكاك نقي ما يدخل لهم لا غبره لا والو. دونك حتى هما حطيتهم في على لو بوتي بلاطو باش اللي بغا يبو سو سيرفير. دونك انا جي بروبوزي ندير سو فورم هكا دان بوفي على جوست هي بوغ القهوه والحليب ولا بوغ اتاي جو بارل با ديال لي شا. جي بريفيري هكا ليدي ديال يكونوا ان بوفي واللي بغا شي حاجه يبغى سيرفير. دونك انا هادو هي حطاهم هادو هما لي بلاطو اللي غادي غدا ان شاء الله زعما لوندوما حيت هادشي كيما قلت لكم درتو لا في. دونك لو لوندوما غادي ندريسي فيه لي غاتو ديالي سوا بلديين سوا روميين. دونك فوالا وحطيت هاد لو بوتي سو فورم داني حطيت لي سيرفييت حتى هما فوالا هاد لي بوتي بلاطو سو فورم دو 3 ايطاج حتى هما باش نحط فيهم لو غاتو. دونك هادشي كان موجود عندي لا في. دونك هادو كلهم دي بريباراتيف درتهم لا في باش ما يتجمعش عليا كلشي le jour même. Voilà, donc juste après, voilà le jour même, d'abord j'ai commencé à dresser les gâteaux ديالي. هذا سي لو جور ميم ديال العاده اللي كانت عندي. دونك فوالا حاولت نقسم درت شويه الحلوه بلديه درت شويه لي سابلي باقي ما كملتش. دونك هنا جو برون كالكي فيديو اشاك فوا هنا داك لي بيتي كوكيز داك لي بالمي. دونك حنا سورتو كان سي بور ان ديني
دونك هادشي هي كان بور لونطري باش واحد ما يدخلش يتعشى ديريكتومون. هنا اوسي اجوتيت دي كيش، هادو دي كيش تيكونوا بالجبن وبلا كريم فريش دو فرomage روج. وهنا خديت لكم كلكو فيديو على لو منو برينسيبال. دونك فوالا هنايا درت في لونطري درت سوشي، لا روسيت اللي بارطاجيت معاكم لا ديرنيير فوا. درت دي كروكيت ديال الفرomage، كان فيها البطاطا، فيها لي les crevettes, فيها quoi d'autre, le barba, les carottes, fromage vert, le fromage اللي هو rouge, l'ananas, il y a pas mal de choses. Par la suite le deuxième plat درت الدجاج محمر في الفران، وصوبت هذوك لي اللي بالكنافه لا بغيتو لا غوسيت بارطاجها معكم من بعد. ودرت الشعريه ديال الستفا، درت تما في الجناب هكاك زعلوك، درت الرجله، وحطيت البيض ديال السمان هكا بوغ لا ديكوراسيون فوق داك العش. داك لاباط الكنافه راه صوبتها حتى هي لافي، هي ما بقاش ليا الوقت باش نصور لكم. دونك هي اللي صوبتها زعما سي في ميزون. دونك هادشي كله اللي تشوفوا دابا سي في ميزون، دونك ما كاين حتى حاجه اللي مشريه من الزنقه. دونك درت هكا دي دجاجات شويه صغار وحمرتهم في الفوغ هكا، درت اكومبانيومون. و بار لا سويت هنا حتى انا درت ان ديسير جو لي اكومباني ب اون غلاس. وهنا هي واحد لا ديكوراسيون خفيفه صراحه، هاي بلو كراميل باسكو ما بقاش ليا الوقت كاريمون. واحد يكون جافي لانتونسيون دو فير با مال دو شوز، ولكن واحد يكون دروك مع الوقت ما تيقدوش. فوالا جيسبر لا فيديو اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا معايا دي زيدي دو بلا دو بريزونطاسيون ديال لا طابل هكا في العاده مغربيه. ولا كنتو انتريسي بار بلو دو ديتاي قولوها لي في لي كومونتير. دونك انا ما بغيتش نطول عليكم لا فيديو باش نعطيكم لو ديتاي شنو كاين في كل منو. الا كنتو انتريسي قولوها لي نخليها لكم par la suite في نوفيل فيديو. و à la prochaine et au revoir.